ابو العز يستاهل. جاهزين على اسئلتنا؟ ان شاء الله. عندنا مجموعه اسئله. السؤال الاول الي وراح اختار اثنين من البنات يسالوك. انتم صريحين؟ تمام. ماكو واحد ما يشخر، كلنا نشخر. دقيقه. من يشخر بالليل اكثر؟ والله هو اليوم سجلت انت. سجلت؟ اي سجلت. لوانزة. زين دقيقه حتى اصدق. من يشخر بالليل اكثر؟ هو والله هو والله؟ والله لا طيب. تحلفين وحتى بصدقك ضربة والله. فيه. صدق؟ والله دقيقة اعطيني مخدة واحدة. يا بتقول هو مرات يشخر هواية بالليل، فأنا شو أسوي؟ أضطر شو أسوي له من يشخر كثير؟ والله هو كافي بسطع فوق. يابا يشخر حقه. زين. مرة واحدة وكنت وهو لوانزة. هو ترى يشخر مو شيء عيب، هو يقول هي تشخر وأنا مسجل لها، انا سجلت الصبح انا سمعتها تسجيل. وراها مسحته. وراها ايش قلت؟ إيه. قالت لي اني انت هم تشخر، قلت زين. لها اني كان بالليل. زين أنت حذفت التسجيل لو لا؟ لا سمعت اياه. وراها حذفته؟ اي حذفت. حذفته. زين شو والله سوي لنا المايك يمك شلون تشخر هي؟ زين هو بما انه قلدت شلون تشخرين قالت لي لا، قالت لي إيه. حسجل لك ومن الشوق. حلو قلت دقيقة. لها انا ما اشخر، كان باللي حسجل لك ما سجل. هاي الشخيره اللي انت سويتها يعني ناصي، انا اشوفها موسيقى بالعكس يعني ما مأثر. زين هو شلون يشخر؟ كنت لوانزة. وكانت فلونزا. هو أبو شلون يشخر؟ الغاز. ابو الغاز. وشو اكبر ولا عاد؟ زين والله شلون يشخر؟ اذا قلدتيه راح تصحى. خشمة. شلون يعني؟ شلون؟ هاي بطل شخر. ما سمعتوا؟ شلون؟ انتم هناك ان شاء الله بالحلقه تشوفوها، انا اللي موجودين ما تشوفوها. هي تقولي شيء وراها شلون اكو سحب. يابا هو حقه يتعب وهي حقها يعني عندها طفل وعندها كذا، اذا ما نحتاج الكوشه وراح عندنا بعض